اوف اوف، اخيرا صرت لاعب مال سله. اعطونا هاي الطوبه، زين هسه اظل اتمرن بيها، ورا التمرين اروح وين؟ للملعب اتدرب وارجع. اهلا وسهلا، نورت واشرقت. من يوم ورايح تعوف كرة السلة وتطلع للشغل. انا مرة اريد اكل، اريد شرب، افهمت لو لا؟ لا ابهذلك مثل ما بهذلت اخوك ومات، فهمت لو لا؟ ها زهراء، شنو صاير؟ شبيك من الصبح ترضى؟ خليه يلعب كرة السلة وممنوع تجيسينه وممنوع يشقن طوبة، فهمت لو لا؟ يلا سد وراي الباب، عندي دوام انا. يلا ابوي، ما دام انت رايح ذبنا وياك على الملعب حتى اتمرن والعب. انا مو ارجع للبيت اتغدى واسبح وانام. ها؟ انا مو تغسل دريسي، ها؟ على عنادك الا العب كرة السلة. الله يكرم، ان شاء الله راجع بلا تريني. وثاني شيء قلت لك انا حذرتك، هالمرة عين البيضة بعدين شوف عين الحمراء، وهاي بيدك اذا ما شقنها بعد خليك تحلم الشم ربع وتشتري طابة وتلعب كرة السلة، سهلة. ورا الله من ناس سد حلقك لا اجي افصم ظهرك، فهمت ولا لا؟ مو معنده وياه، بس هو عنده هذا ذبت عليه فلوس الدنيا، يلا جالي للدنيا، ذا يموت بعدين عالج ودي لي الزيادة بلكت الله اللي يطل شيء. يلا تعال سد الباب وراي، يلا عبيس امشي. باي، بس انا راح اروح العب وما له خلقك، خوش؟ ولا اصير احسن لاعب. هاي الكرة السلة بيها جوائز وبيها كؤوس وبيها ميداليات وبيها فلوس، ولا اصير احسن لاعب وحارة تدريبية.